في هاد لا فيديو غادي نواصلو التصحيح ديال هاد لوكا، واليوم ان شاء الله غادي نشوفو لا سيزي ديال لي ريغلومون ديال هاد لي فاكتور. اذا عندنا في لو 3 شرينا دي زورديناتور بالمونطون ديال 40,000 اور تاكس. لو ريغلومون دار بار فيرمون بانكير، يعني خلصنا هاد لو فورنيسور هذا. اذا غادي نجيو لهنايا تريتمون جورنو دو سيزي، غادي نمشيو نشوفو لوبيراسيون الاولى اللي درنا هنايا في اشا. دونك هاد لوبيراسيون هادي فيها 48,000 تي تي سي. اذا هاد المونطون هذا اللي خلصنا. اذا كيفاش غادي نسيزيو هاد لو مونطون هذا 48,000 اللي خلصنا لهاد لو فورنيسور؟ دونك كنجيو لهنايا جورنو سيزي، هنا غادي نجيو لا بانك ديال جونفيي. هنا لو 1 يعني لو ريغلومون دار في لو 1. نيميرو دو كونت جينيرال خلصنا لو فورنيسور 4411. هنا خاصنا ندخلو نيميرو دو كونت تيير، دونك غادي ندير 4411 تابولاسيون. هنايا بي سي انفو، دونك هنايا كندير ريغلومون فاكتور وكندير النيميرو ديال لا فاكتور. هنايا غادي نشوف لا فاكتور اللي خلصت، هنايا اف 0301. دونك هنايا غادي ندير اف 0301. المونطون اللي خلصت هو 48,000 تي تي سي. اذا في هذه الحاله هاد لو فورنيسور هذا، هاد لو كونت غادي ينقص. اذا غادي نديبيتي فورنيسور بالمونطون ديال 48,000. غادي ندير انغوجيستري. لا كونتر بارتي هي لا بانك، يعني 51 41 اوتوماتيكمون كيعطيها ليا اللوجيسيال. دونك غادي نتاكد 51 41 تابولاسيون. هنايا لا بانك عندي اس جي ام بي، يعني على حسب يقدر يكونوا بزاف ديال لي بانك، ولا يقدر تكون بانكه واحده. في هذه الحاله عندها انا هاد لا بانك هذه. غادي ندير اوكي. فوالا تابولاسيون. هنا عندي 48,000 ومن بعد كندير انغوجيستري. الا مشيت لهاد لو كونت فورنيسور هذا، دونك غادي نلقاه انولا. دونك ديبيتينا هاد لو كونت 48,000. من بعد فاش درنا باردون كريديتيناه ب 48,000، هنايا فاكتور 301. فاش درنا لو ريغلومون، يعني فاش خلصنا هاد لو فورنيسور انولا، دونك هنايا ديبي كيساوي الكريدي، يعني الصولد ديال هاد لو كونت في هاد لاطات كيساوي 0. فوالا بالنسبه لو ريغلومون الاول. دابا غادي نجيو لوبيراسيون الثانيه اللي فيها vente de 5 ordinateurs بالمونطون اور تاكس لي هو 25,000. لو ريغلومون يعني لو كليون في هذه الحاله خلصنا بار شيك بانكير. نفس الشيء كنجي لهنايا كنشوف لا دات ديال لا فاكتور 10/1. غادي نجي نشوف لا فاكتور. هنايا جورنال فونت، غادي نقلب على فونت هنايا وغادي نشوف لا فاكتور شحال فيها. كنشوف لو مونطون تي تي سي. اذا هنايا لو مونطون تي تي سي هو 30,000، يعني 25 زائد 5000 30,000. اذا في هذه الحاله حنا كنتسالو هاد لو مونطون هذا لو كليون كنتسالو ليه 30,000. اذا خلص لينا هاد 30,000. اذا كيفاش غادي نسجلوها؟ نفس الشيء، تريتمون جورنو دو سيزي هنايا، وكنجي لا بانك ديال جونفي. دونك غادي نشوف لا دات فاكتور اللي عندي هنايا لو 10/1. دونك هنايا غادي ندير لو 10 تابولاسيون. نيميرو دو كونت جينيرال غادي ندير 3421 تابولاسيون. هنايا كليون
numéro de compte général. من بعد خاصني ندير numéro de compte tiers يعني السمية ديال لو كليون. alors 420 tabulation. donc غادي نشوف لو فورنيسور اللي خلصني باردون لو كليون اللي خلصني سميتو MTQ. فوالا غادي ندير نقلب هنا هو MTQ. اوكي نفس الشيء كندير ريغلومون ولا باردون انكيسمون كليون MTQ. نقدر هنا ندير فاكتور يعني ندير نيميرو ديال لا فاكتور. هنا نيميرو دو فاكتور هي C1001. دونك هنا غادي ندير C1001. دونك هاد لو كونت كليون غادي ينقص. اذا خاصنا نكريديتيوه بالمونطون ديال 30000 يعني لو مونطون TTC. اوكي tabulation. هنايا اوتوماتيكمون كيعطي ليا لا بنك. دونك لا بنك غادي ديبيتا يعني لا بنك غادي تزاد في هاد المونطون هذا وغادي ندير انغوجيستري. فوالا غادي نشوفو لوبيراسيون الاخرى ديال لو 28 فونت دو دوز اورديناتور بالمونطون ديال 10000 و تاكس ا كريدي. دونك هاد لوبيراسيون يعني مازال ما خلصناش لو كليون يعني لو ريغلومون مازال ما كاينش. دونك ما غاديش ندخلو لو ريغلومون ديال هاد لا فاكتور حتى خلصنا لو كليون. غادي نجيو لو 31 بيمون دو لا فاكتور يعني حنا خلصنا لا فاكتور ديال ماروك تيليكوم هنايا في لو 31. اذا غادي نجي لهنايا غادي نشوف لو 31 يعني لي زاشا ديال جونفي. دونك هنايا عندي 360 TTC. اذا لو فورنيسور ايا كيتسالي 360000 يعني خلصتها في نفس لا دات. انا غادي نشوف هنا غادي نشوف لو مود دو ريغلومون. دونك هاد لي فاكتور ايام غالبا كيكون البيمون ديالهم اون اسبيس. اذا غادي ندوزها في لو جورنال كيس. غادي نجي لجونفي جورنال كيس وغادي ندوز فيها هاد لوبيراسيون هاد 31. غادي ندير 44/11 طابيلاسيون. اوكي غادي نقلب على لو كوم ديال ايام هو ماروك تيليكوم. اوكي وغادي ندير هنايا ريغلومون فاكتور ايام. نقدر هنايا ايام ويقدر هنايا نزيد يعني النيميرو ديال لا فاكتور هنايا طابيلاسيون. اذا هاد لو كوم ديال ايام غادي ينقص. دونك غادي يكون في الديبي بالمونطون TTC. انغوجيستري اوتوماتيكمون كيعطي ليا لا كونتربارتي اللي هي لا بنك. اذا لا بنك في هذه الحاله غادي تنقص ولا باردون هنايا لا كيس ماشي لا بنك هنايا عندي لا كيس. دونك لا كيس في هذه الحاله غادي تنقص 360 يعني نفس لو مونطون انغوجيستري. فوالا غادي نشوف لوبيراسيون الاخرى. هنايا عندي اشا دان بيرو بور ايكيبي لو لوكال. شريت واحد لو بيرو بلو مونطون ديال 5000 اور تاكس بار شيك. دونك هنايا خلصتو بلو شيك. خلصت هاد لو فورنيسيون موبيليو خلصتو يعني بلا بنك في لو 1/3. اذا غادي نجي لهنايا الجورنال ديال مارس. غادي نجي لي زاشا. دونك هاد لا فاكتور هادي فيها 6000 TTC. اذا انا خلصت هاد لو مونطون. اذا نفس الشيء غادي نجي جورنو سيزي. غادي نجي لا بنك ديال مارس هي. غادي نشوف لا دات دو ريغلومون هنايا
لو 1 3 يعني خلصنا في نفس النهار عطيناها ان شيك. إذا غادي ندير 1 نيميرو دو كونت جينيرال 44 11 تابيلاسيون. اوكي غادي نشوف النيميرو دو كونت تاع هنايا في لا فاكتور عندي لو فورنيسور موبيليو. اذا غادي نقلب على لو كونت تاع ديال موبيليو ها هو. اوكي هنا كندير ريغلومون فاكتور موبيليو وكندير نيميرو دو فاكتور موبيليو نيميرو. فوالا هنا كندير نيميرو دو فاكتور tabulation. هنا هاد لو كونت غادي نقص بالمونطون تي تي سي اللي هو 6000 enregistré tabulation. دونك هنا دائما كيعطي ليا اوتوماتيكمون لا كونتربارتي اللي هي لا بنك. دونك لا بنك في هاد الحاله غادي تنقص بنفس المونطون enregistré. فوالا غادي نشوفو اخر اوبيراسيون. هنايا عندي فونت بعنا 3 اورديناتور بالمونطون ديال 50000 بور تاكس لو كليون باكو. هاد لو كليون خلصنا 48000 بار فيرمون لو ريست اكريدي. اذا حنايا غادي ندخلو هاد 48000. اذا غادي نجي لا فاكتور ديال لو 16 اللي دخلت. دونك هنايا غادي نجي لو جورنال سيزي ديال جوان. هنايا في لي فونت باردون هنايا جوان فونت هاهي. دونك هاد لا فاكتور فيها 60000 تي تي سي. هادي فيها 60000 ولي كليون خلصنا 48000. اذا حنايا خاصنا ندخلو 48000. اذا كنجي للتريتمون جورنال سيزي كنمشي لا بنك ديال جوان هاهي دو كليك. غادي نشوف لا دات دو ريغلومون لو 16. دونك هنا غادي ندير لو 1 نيميرو دو كونت جينيرال 3421. اوكي نيميرو دو كونت تير ديال داكو 3421 تابيلاسيون. هنا غادي ندير داكو. اوكي هنا غادي ندير انكيسمون فاكتور داكو نزيد نيميرو دو فاكتور هنايا. فوالا وغادي ندير تابيلاسيون. اذا هاد لو كونت كليون هذا ديال داكو غادي ينقص بالمونطون ديال 48000. غادي ندير enregistrer tabulation. هنايا لا بنك نخلي نفس لي بيلي. دونك لا بنك في هاد الحاله غادي تزاد ب 48000. فوالا وغادي ندير enregistrer. اذا فوالا سالينا لي زيكريتور ديال لي ريغلومون و حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.